والله مانك مستفقدة؟ دخيلك، يعني مستفقدة ولا شيء. سبحان مين ريح. ما قلت لي كيف كان موعدك الرومانسي على البحر؟ أول شيء هو ما موعد رومانسي. ثاني شيء أنا ما عم بفهم أنت ليش أخذة موقف منه؟ أنا ماني أخذة ولا شيء، يعني أساساً أنا الزلمة كله ما بعرفه، ليش لحتى أخذ موقف منه؟ بس أنا بحس إنه حوينتك فيه. شمس، أنت بتشوفي حوينتي بأي حدا بيحاول يقرب، على أساس الله خلقني وكسر الآلة. اشتهيت شي حدا يعجبك، كل واحد بتطلعي لي فيه 100 علة. أنا بطلع 50 وأنت بتطلعي ال50 الثانية. أنا بس عم بحاول أحميكي. اجاني بوقت صعب، كنت حاسة إنه مخنوقة، بدي أهرب من كل شيء. فجأة ارتحت، بجوز حسيت بالأمان، ما بعرف. أنا ما عم بفهم ليش عم تخليني برر لك كأني عاملة شي عملة. شمس من شان الله خلاص، من شان الله، أنت بتعرفي قديش حكيك بيأثر فيي. صرت عم بلعب فيه مثل الطابة، لسه كل مرة بتوزي بإذني بقوم أنا بحمل حالي وبروح بهاجمه. إيه لو مانك مقتنعة بحكي ما بتعملي هيك. لا يا ستي ماني مقتنعة، اتركيني آخذ نفس، اضحك على حالي، صدق. إيه علينا شمس، مو ناقصتك أنا. ها كلي، تعال هون.